اليوم جبت لكم واحد الفريت اللي دايرة ضجه في انستغرام، وجينا نعرفوا كيفاش كتكون بحال ماك وكتولي بحال ماك. كاين القمرون وعندنا الروطال وعندنا البوزروك. اللهم بارك. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم احنا كنتواجدوا في مدينة الدار البيضاء، وقررت ندير لكم تقديم حدا جامع حسن الثاني. هذا المسجد عنده واحد التاريخ كبير وغني على التعريف. اليوم ان شاء الله واحد الحوايج من شحال هادي وانا بغيت نجربهم، وقلت اليوم علاش انا جاي ما نديرش فيديو ونشاركم مع العائلة ديالي واحد الحوايج اللي زوينين بزاف، وبالخصوص جاي على واحد الحاجة اللي دايرة ضجه في الانستغرام. جيت نجربها حيت بزاف ديال الناس كيقولوا راه زوينة، وجيت نتاكد باللي واش زوينة بصح ولا لا، وغنجربها حتى هي. وبصراحة راه كتشهي في الانستغرام، واليوم قلت والله حتى غنجي نجربها. كاين واحد الاجواء هنا والله الا زوينة، والله الناس خارجين وموليداتهم عيالاتهم مواتهم، اللي عنده شي وليدات ما فيها باس مرة يخرجهم. ودابا ان شاء الله غنمشيو باش نقلبوا على المحل، حيت بصراحة انا ما عارفوش في كاين. جينا للعنق، كاينه فيه واحد المقيله بفواكه البحر واعرة بزاف، ومن شحال هادي بغيت نجي ليها، واليوم كتاب غنبارطاجيها معكم ان شاء الله. دابا غنمشيو نشوفوا الحانوت وشحال ولا لا، حيت الصديق راه كيبان ليا باقي حاط طوابل، ونتعرفوا عليه ونتعرفوا على المقيلات اللي كيدير. السلام عليكم، بخير، مرحبا اخويا نبيل، مرحبا بك عندنا. هاد المقيله من شحال هادي وحنا كنتشاهوا فيها، كتابت اليوم. مرحبا بك اخي نبيل، على راس والعين، مرحبا كاع الناس المتابعين ديالك شما، مرحبا بهم عندنا، نكبروا بهم. مرحبا بك خويا نبيل، الله يحفظك. قول لي اخويا ايمن، شنو كدير من غير المقيلات ولا غير المقيلات؟ كاينين المقيلات، كاينين البيتزاج، كاينين حتى الخبيزات. spécialité ديالنا هي ال fruits de mer، قرابين البحر، كابانو في العمق معروفين هنايا، كلشي راه تيعرفنا. كنخدموا بالكروفيت وكنخدموا بالروطال وكنخدموا بوزروك، وعلى حسب بعض المرات كيكون الصبيعات. انا نبيل خويا بحال دابا هنايا كاين القمرون وعندنا الروطال وعندنا البوزروك. هذا بوزروك ماشي ديال هنا دابا، حيت الماريه شوية عندنا هذا ديال الصبليون، كتكون فيه غير الشعرة ونقي وما فيه لا حجره لا والو، وهذا هو القمرون اللي تنخدموا به. وهذا هاد الخلطة السحريه هادي راه كاينه عندنا حنايا، هادي la sauce tomate bien sûr، راه هي المحل. صافي تنخليوه الشيء يتشحر. ولا قلنا لك اخويا نبيل شي حاجة منها، شي حاجة منها. واهم حاجة بعدا هنا كاينه الثومه اللي مهمة في هذا الشيء، وكاين الربيع. شي حاجة اخرى، شي حاجة اخرى تنكون انا وياك من حقك. شو الدري اهم حاجة هي المقله ما ماشي تنسخنوها ولا كذا، une fois كتلونسا la commande كنصاوبوا المقيله، فهمتي؟ يعني client كياخذها سخونة. قولي داكشي كيمشي étape étape، على حقها وطريقه، فهمتي؟ الطقوس ديالها بكلشي ديالها. صافي من بعد كنلوحوا واحد البيضة، كنخليو هادشي طيب. المقيله راه ما كتساليش هنا اخويا نبيل باش تعرف. نزيدوهم فريميجه ضروري من الزويشه، زيت العود ضروري. ديال زيت العود هنا بلاد سراغنا، وخدامين معايا سراغنا. تحياتي كلشي سراغنا، فهمتي؟ تحياتي الناس سراغنا، وتحياتي المغاربة فين ما كانوا، الله يحفظك كلشي داخل الوطن وخارج الوطن. وهذه هي المقيله ديالنا، اللهم بارك كيفاش كتجي شبعانه فواكه البحر. ودابا بسم الله كيجيو معاها جوج خبيزات. دابا نديرو شوط الحار، بسم الله. صراحة واحد المذاق فيها كتحس بريحه البحر كاينه، وديك الصوص اللي دار فيها هي زوينة الصراحة، مقوي فيها الروطان. شوف تبارك الله الروطان صبيعات قداش، طروفه كبار. شوف واحد الطريف تبارك الله قداش دار الروطان، واحد المشيشه مسكينه جات عندنا. الحار الصراحة كيوكل. الله ينام قايله والله، يعطيه الصحة والصحة. اهم حاجة اللي شفت هي قال لك كيصايب لك المقايله ديالك حتى كتبغيها، يعني ماشي كيكونوا موجودين ومحطوطين كيطيبوا باش تجي انت وتاكلها. تجي حتى كتقولي بغيت المقايله ديالي، كيصايبها لك وكتاكلها. واش كتصايبوا انت ولا كتشري؟ هذا تنصاوبو حنايا. باش كتصايب اللي كان ممكن. هذا نقول لك غير المهم ديالو هو كنصاوبو الفلفله ديال السينيغال، كيصحابو algérien. بحال راه جاني حنا بحال. تنصاوبو. حتى في ال couleur بحال. الاختصاص ديالنا اللي تيكون ديما في المنيو كتكون الروطال وكوزوز وكروفيت. ديما كيكون. والبيتزات، دجاج، كفته، hot dog، مارغريتا، كروفيت، بوزرو، روطال. اللي عنده 20 راه غياكل، اللي ما عندوش هو ياكل، اللي عنده 29 ياكل، 30 ياكل. بحال كاين في العمق القيمة ديال العمق راه معروفين هنا العمق. كاين واحد ال marché هنا رسمي ديال العمق حدا جامع المنار. اليوم جبت لكم واحد الفريت اللي دايرة ضجه في انستغرام، وجينا نعرفوا كيفاش كتكون بحال ماك وكتولي بحال ماك. يلا معايا نعرفوها كاملين. السلام عليكم، مرحبا بكم فريتا كاي. اليوم غنوريكم produit ديالنا كيفاش كيتخدم من الاول حتى الاخر. فبالنسبه للبطاطا ديالنا فراه كتصايب fait maison 100%. وهنا فين كنقطع البطاطا. وهنا البطاطا ديالنا تكون وجدات. ما كنخدموش باي زيت عادية في حال هادي، كنخدمو بالزيت ديال الشحمه. ودابا غنبداو lancement ديال الفخيط ديالنا. بسم الله. وهنا الفخيط ديالنا غتكون وجدات. ودابا غنديرو لهم الملح. من بعد ما الفخيط ديالنا كيوجد كنديرو فوقو فخوماج. وبالنسبة للفخيط ديالنا فراه ما غتلقاوش فحالو، وكنحلو من 11 ديال الصباح حتى 2 ديال الليل. مرحبا بكم عند فريتا كاي. اللهم بارك، تبارك الله. بسم الله، بارك الله على ما ذاق فيها. مما ضربتي هادشي معلق. شو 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 تبارك الله. صراحة هادشي هذا اللي هنا ما عرفتوش شنو هو، ولكن واحد المذاق فيها راه ما قدرتش نوصفو لكم اللي ما جربتوهاش. والصراحة جاي على قبلها طلعت لي في انستغرام، وهذاك الشيء اللي شفت عليها هو اللي كاين. صراحة واعرة بزاف. بريش هذاك الشيء كامل الشيء راه بارطاجا معانا، شفنا كل شيء على عينينا، داك الشيء نقي، وهذا الشيء راه ديالهم ما قدرش نسولوا عليه. اهم حاجة هذا الشيء هذا جاي من بلجيكا، الفكرة ديال بلجيكا، وكاينه في كازابلانكا، وهذاك الشيء زوين وما كيقليوش باي زيت عادي، كيقليو بالشحمه ديال بلجيكا، كيجيبوها من بلجيكا على حسب هذا الشيء اللي قالوا لي وكما سمعتوا في الفيديو. وهذاك الشيء راه واعر، والثمن ديالها صراحة هو 30 درهم، وتستحقوا فيها واحد المذاق اللي زوين وزوين بزاف. صراحة انا كنت شفتها في انستغرام وعجبتني، وانا دابا راه كليش في الفيديو ضربت هذيك المقيله وشبعت الحمد لله. دابا ان شاء الله غنخلي هذه للدار وغنكملها، حيت فيها واحد المذاق اللي ما يمكنش. كازا بالليل فيها واحد الجو والله الا زوين تبارك الله، وبانت لي راه كاينه الحالة ديال الشتا، لا يعطينا شي شيوه على قد نفع. ودابا ان شاء الله راه غادي نعاد واحد الصديق كيصايب واحد ال glace، واخا البرد غنمشيو نجربوا هاد ال glace، حيت من الصيف ما بقيتش كليتو عنده الصراحة. مرة باش كنهبط لباب مراكش كناخذ هاد ال glace هذا، وعنده واحد ال glace زويون، وقلت علاش لا اليوم جيت نبارطاجي معاكم كل شيء ان شاء الله. وهذا هو ال glace ديالنا، بسم الله. الناس كتاكلوا في الصيف، انا كناكلوا في الشتاء، بحال الشتاء بحال الصيف. صراحة زوين. الفوق هذا كريم ما عرفت ديالاش، ال glace هو اللي لتحت، هذا كريم ما عرفتوش ديالاش، وال glace هو هذا. غنخلطو بجوج، غنديرو بحك وغنديرو بحك. صراحة فيه واحد المذاق والله الا في شكال وزوين، ولكن la glace دابا راه مشى وقته، ولكن انا تشهيت، واخا داك تشهيتي شي حاجة تاكلها، هذا الشيء اللي كاين. علاش خديت هذا؟ هذا مزيان احسن من الاخر ديال القالب ما خدام، هذا باش كتسالي كدير بحال. la glace معتبر زويون. تحياتي للناس رجال النظافه، الله يعاون. تحياتي لكم اخويا. والمحل كيتواجد في باب مراكش، هو هذا المحل ديال الصديق، عنده داك الشيء زويون والثمن ديالو ثمن مناسب، هو 13 درهم. الحمد لله كاع الناس اللي مشينا عندهم اليوم هذاك الشيء زويون. واهم حاجة اللي عجبتني اليوم، الناس كاملين اللي مشيت عندهم مبشرين مع الله سبحانه وتعالى، والابتسامة كتحبك في هاد الناس، واخا تجي عندهم مرة واحدة غتبقى تجي عندهم. اهم حاجة لاي واحد كيبيع شي حاجة مني وجبد، واخا تكون مقلق، الابتسامة ضروري خاصها تكون، حيت الا ضحكتي الناس راه ما قدرتش نوصف الصراحة. اليوم والله فرحت هذا الفيديو هذا، طلعت مع ناس زوينين واول مرة غنمشي عندهم، الله يلاقينا مع ناس احسن منا. هذا الشيء اللي كاين، واللي وصلتوا حتى لهنا شكرا لكم على ال support، شكرا لكم على الدعم ديالكم. فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم.